في الشهر الماضي وبالتحديد في 18 يناير سنة 2022 بتحصل كارثة جديدة بسبب لعبة بابجي، لما اعترف الشاب علي زين من لاهور في باكستان انه قتل امه واخوه واتنين من اخواته البنات بسبب تأثره الشديد بلعبة بابجي. قال عمر كشاور محقق الشرطة في لاهور إن مرتكب الجريمة علي زين كان بيعيش في عزلة تامة داخل غرفته وكان مدمن على لعبة بابجي، وقال إنه أطلق النار على عيلته اعتقادا منه إنهم هيعودوا إلى الحياة زي ما بيحصل في اللعبة، وقال إن دي مش أول مرة بتحدث فيها جريمة بسبب هذه اللعبة، ولذلك قررنا أن نوصي بمنع هذه اللعبة. بابجي لعبة عنيفة وبتؤدي للإدمان عليها وبتشجع على العنف والعقلية الإجرامية والسلبية والانتحار. لعبة بابجي مش بتؤدي لإيذاء الآخرين بس، دي بتؤدي لإيذاء النفس كمان، زي مدرب اللياقة البدنية من مدينة جامو في الهند اللي أدمن اللعبة لمدة 10 أيام، وبعد الانتهاء من أحد الجولات بدأ في إيذاء نفسه بشدة وتم نقله للمستشفى بعد إصابته بجروح شديدة، وإن الحالة دي كانت السادسة اللي بتحصل في نفس المدينة. وتم الإبلاغ عن حوادث كتيرة في جميع أنحاء العالم بسبب لعبة بابجي. صبي عمره 15 سنة في ولاية مهارة شطرة قتل أخوه الأكبر محمد شيخ 19 سنة لتوبيخه على لعب بابجي على هاتفه المحمول، فصدم رأس شقيقه في الحائط وطعنه عدة مرات بمقص. مدمن باكستاني في مدينة لاهور بيقتل شخصين وبيصيب 3 بجروح بعد تقليد مشهد من اللعبة بعد شجار، فبدأ بإطلاق النار فقتل زوج أخته وصديقه وأصاب والدته وشقيقه وشقيقته. شاب 19 سنة من مدينة دلهي قتل عيلة كاملة لإزعاجه بسبب إدمانه على لعب بابجي، فقتل والده ووالدته وشقيقته في وقت متأخر من الليل. شاب 25 سنة في ولاية كنتاكا بيقتل أبوه حتى تتاح له فرصة لعب بابجي، وكان بيتشاجر مع أبوه باستمرار بسبب إدمانه للعبة، وفي أحد الأيام وفي نوبة غضب قطع رأس أبوه ورجليه. 3 كانوا بيلعبوا بابجي قتلوا راجل لأنه طلب منهم عدم إحداث ضوضاء أثناء اللعب. في ولاية ماديا براديش الهندية في 28 مايو سنة 2019 أحد الشباب 16 سنة لعب بابجي لمدة 6 ساعات متتالية، وبعد خسارة أحد المباريات اشتكى من صداع وفقد الوعي وتم نقله للمستشفى لكنه مات، وقال الأطباء أنه عانى من نوبة قلبية بسبب الكثير من الأدرينالين في جلسة اللعب الطويلة. انتحر شاب بيبلغ من العمر 17 سنة في ولاية هريانا شمال الهند بعد أن أخذت والدته هاتفه بسبب لعب بابجي كل الوقت، وتم العثور عليه معلقا في غرفته في اليوم التالي. وانتحر شاب 18 سنة من مومباي بعد حرمانه من هاتفه للعب بابجي وعلق نفسه في مروحة سقف منزله. وانتحر شاب 16 سنة شنق نفسه في مروحة سقف منزلهم في حيدر أباد بعد أن وبخه أبوه لإضاعة الوقت عبر الإنترنت. وصبي عمره 14 سنة قتل نفسه بعد جلسة لعب بابجي في كوتا في شهر مايو. وقفز صبي صيني من شقة عمه في الدور الرابع في مدينة هايمن في الصين بعد منعه من لعب بابجي على الأيباد الخاص به. وفي القاهرة في 29 نوفمبر سنة 2018 طعن الطالب سيف الدين 16 سنة مدرسته 59 سنة حتى الموت لتقمصه شخصية في لعبة بابجي بعد أن استدارت لإحضار كوب ماء له، حيث أنه كان يذهب لمنزلها لأخذ درس خصوصي في مادة الكيمياء. وفي مدينة بيون في الهند أحد الطلبة فقد عام دراسي كامل بعد إدمان اللعبة، مما جعله يهمل دراسته ويصبح عنيف ويخرج عن السيطرة. رجل كردي كان بيلعب اللعبة قتل صديقه بطريق الخطأ ببندقية كان بيمسكها على طريقة لعبة بابجي وكانت مزخرة. وشاب 25 سنة من ولاية ماديا براديش كان منغمس في اللعب لدرجة انه شرب حامض بدل الماء وتم نقله للمستشفى. وتم قتل رجلين في ولاية مهارة شطرة في منطقة هنجلوي كانوا بيلعبوا بابجي بالقرب من السكك الحديدية ولم ينتبهوا لقدوم قطار لاندماجهم في اللعب. وترك رجل من الملايو زوجته الحامل وعيلته للعب بابجي بعد إزعاج زوجته من إكمال جولته في اللعب. وطعن شاب روسي عمره 15 سنة زميل له في الفصل لأنه أراد أن يجرب القتل الحقيقي. وطعنت امرأة صديقها بسيف الساموراي وهو نائم لأنها اعتقدت أنه بيخونها ولأنه بيقضي معظم الوقت في لعب بابجي. وانفصل زوجان بسبب اللعبة عندما رفضت المرأة إحياء زوجها في اللعبة وأعادت إحياء لاعب آخر. منشئ لعبة بابجي هو بريندان جرين، اتولد في أيرلندا سنة 1976 في مدينة بلشانون، ونشأ في معسكر للجيش وتخرج من كلية الفنون الجميلة.
بدأ حياته كمصور ومصمم لمواقع إلكترونية، وتزوج من فتاة برازيلية واتنقل للبرازيل وأنجب منها طفلة، وفشل في كل الأعمال اللي كان بيمارسها، وكان ده سبب في طلاقه. ولكن كان بيحتفظ بعلاقة جيدة مع بنته إيرين، وبيذكرها في كتير من تغريداته على تويتر. ابتعد عنه كل أصدقائه، وجد نفسه وحيد وأصبح انطوائي وبعيد عن الحياة الاجتماعية، واستخدم ألعاب الفيديو للترفيه عن نفسه. في الوقت ده كانت لعبة أرماتو لعبة مشهورة، وكانت بتتيح التعديل عليها، فقام جرين بالتعديل على قصص اللاعبين عشان تصبح أكثر واقعية، وأضاف ميزة اللعب الجماعي، والفكرة لقت شعبية وقبول كبير. وفي يوم من الأيام وهو بيشاهد فيلم باتل رويال، جات له فكرة لعبة بابجي، فقام بالتواصل مع شركة ألعاب كورية، وقام بتعديل قصة الفيلم عشان تتطابق مع اللعبة وتصبح واقعية، ووافقت الشركة على التنفيذ، وتم إطلاق اللعبة سنة 2017. فكرة اللعبة بتدور حول عدد من اللاعبين، عددهم 100 لاعب، وكل لاعب بيكون هدفه انه يكون هو الناجي الأخير. في البداية بيقفز اللاعبون من طائرة بالمظلات على جزيرة بدون أسلحة أو معدات، ويبحثوا في المباني وغيرها من المواقع للحصول على الأسلحة والمركبات، واللي بيتم توزيعها عشوائيا في جميع أنحاء الخريطة في بداية المباراة. في أول شهور من إطلاق اللعبة تم تحميلها 200 مليون مرة، وخلال 4 شهور وصلت ثروته ل 250 مليون دولار، وفي الوقت الحالي تعدت ثروته مليار دولار بعد ما تم تحميل اللعبة أكتر من مليار مرة، وتم بيع أكتر من 70 مليون نسخة على المنصات. من أكتر الدول اللي بتمارس لعب بابجي هي الهند وأمريكا والصين وروسيا وألمانيا وكوريا الجنوبية. بعد ما اتضح ان لعبة بابجي لعبة بتشجع على العنف، قامت عدة دول بحظرها زي الهند والعراق والأردن والسعودية ولبنان، لأن اللعبة مدمنة وعنيفة ولها نتائج سلبية، أبرزها الإدمان والعصبية والاستفزاز والعزلة الاجتماعية وتفكك الأسر. قال دكتور علي الجبراني إن هذه اللعبة العنيفة بتشوه الخط الفاصل بين الخطأ والصواب، وإن الأطفال بيكرروا الإجراءات اللي بيشوفوها أثناء اللعب، والإفراط في اللعبة بيؤدي إلى زيادة السلوك العدواني وتشتت الأطفال عن دراستهم، وإنه يجب حظر اللعبة بسبب طبيعتها العنيفة. في الحقيقة أنا عمري ما لعبت بابجي، ولكن أعتقد أن لعبة بابجي بغرض الترفيه والوقت محدد في أوقات الفراغ ممكن توصل أقصى حاجة للتفاعل والحماس زي أي لعبة تانية. لكن لو أصبحت لأي شخص هي عالمه الافتراضي وشغلت كل تفكيره ووقته، هتوصله لدرجة الإدمان والعنف، وهتعمل له مشاكل نفسية ونزعات عدوانية. الموضوع بيعتمد على قدرة الشخص نفسه على الفصل بين الواقع والخيال، وإن الخطورة لا تكمن في اللعب نفسه ولكن في إدمان اللعب. دائما مرحبا بكم، ودمتم بخير.